السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد الناتج بدون استخدام آلة حاسبة. معنا هنا في شرطة كسر موجود فوق في البسط الجذر التربيعي لثلاثة ناقص الجذر التربيعي ل 12، على هنا في المقام موجود الجذر التربيعي لثلاثة زائد الجذر التربيعي ل 12. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. وطبعا هذه مسألة جذور، موجود قائمة أخرى لشروحات الجذور بشكل وافي. نبدأ الفكرة والطريقة. في حقيقة الأمر هذه المسألة لها طريقتين للحل، أنا هختار الطريقة الأسهل لعرضها معكم. طيب هنا هنبتدي نشوف الجذر التربيعي لل 12. ال 12 هنا احنا نعلم ان ال 12 عبارة عن كام في كام؟ عبارة عن 2 في 6، طبعا 1 في 12 و2 في 6، وأيضا كام؟ 3 في 4. طيب أنا هاخد الثلاثة في 4. ليه هاخد الثلاثة في 4؟ لأن الأربعة لما تكون تحت الجذر 4 الجذر التربيعي لها بيكون إيه؟ 2. تمام؟ فبالتالي ده هتريحنا في عملية الإيه؟ الاختصارات. فهنكتب المسألة بالصورة التالية. هنا بتساوي، وشرطة الكسر بتاعتنا الجذر التربيعي للثلاثة كما هو أهو، مفيش أي مشكلة. هنا سالب، وأعمل شرط علامة الجذر التربيعي، و12 اتفقنا إن إحنا هناخد مين؟ 3 في 4. والمقام هيكون معانا برضو نفس الشيء، ادي الثلاثة زائد هنا جذر التربيعي دي 3 زائد ايه؟ زائد 4. لان طبعا احنا اتكلمنا وقلنا ان الجذر التربيعي للأربعة بيكون بيساوي ايه؟ 2. فبالتالي المسألة هتتكتب بالصورة التالية. ادي جذر التربيعي للثلاثة، هنا سالب، اتفقنا الأربعة الجذر التربيعي لها كام؟ 2، يبقى هنا 2 مضروبة في كام؟ جذر ايه؟ جذر الثلاثة. طيب والمقام عندك هنا هيكون معانا برضو نفس الشيء، ادي جذر تربيعي للثلاثة، هنا زائد 2 مضروبة في جذر التربيعي لكام؟ لثلاثة. هنا طبعا الجذر التربيعي لثلاثة هنا المفروض هنا في 1. تمام؟ ونفس الشيء هنا المفروض ايه؟ في 1. فبالتالي هنا بيساوي، هيكون معانا هنا لو جيت تلاحظ هنا 1 ودي سالب 2، يبقى سالب ايه؟ سالب 1، يعني سالب ممكن تحط سالب كده على طول، جذر ايه؟ جذر الثلاثة. تمام كده؟ طيب وعندنا هنا في المقام نفس الشيء، هنا 1 و2 كام؟ ده 1، وهنا 2 يبقى كام؟ 3. ادي 3 اهي مضروبة في كام؟ جذر ايه؟ جذر الثلاثة. طيب هنيجي نختصر هنا جذر الثلاثة مع جذر الثلاثة، طبعا هنا هيكون فوق الناتج ايه؟ 1، وطبعا 1 في 3 بيدي نفس العدد اللي هي 3، يبقى هنا دي بيساوي السالب اهي اللي موجودة كانت هنا معانا 1 فوق في البسط على كام؟ على 3. يعني اذا بيطلع الناتج معايا سالب ايه؟ ثلث. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.